خۆشەویستان، بەڕێزان، ئەم کاتە و هەموو کاتێکتان باش. دیسان هاتینە لاتان بۆ پێشکەشکردنی بەرنامەی ڕێبەری هاتوچۆ. بڕگە و بابەتی بەرنامەکەمان ئەمڕۆ لەسەر سەرپێچی light xenon، هەروەها ئۆتۆمبێلی تایبەت کاری تەکسیەکە. گلەیەکی زۆر، سکاڵایەکی زۆر لەلایەن هاوڵاتیەوە بۆ ئەو بەڕێزانەی کەوا light xenon بەکاردێنن یاخو ئەو کەسانی کەوا تەکسی ئیشەکەن ئۆتۆمبێلەکانیان تایبەتە. ئایا ئەبێ ئیجرائاتی پۆلیسی هاتوچۆی کەرکوک چی بێ؟ لەگەڵمان بینەرمان بن. وين صاحب السيارة؟ تعال اعطيني اجازة سنوية. وين ابو ال charger؟ شو اسمه؟ انت سيارتك اجرة، شو تسوي؟ الجماعة طالع عندي كروه. قبل ساعة افتريت انت. والله. واحد. تو طبقت هذا قبل ساعة طابق هذا سيدي. اعطيني اجازة شو تريد سنوية. الشلة؟ يلا اعطيني اجازة سنوية. ايش عندك هنا واقف؟ الله يساعدك. الله يساعدك سيدي. تنتظر جماعتك؟ اي والله سيدي. شو تسوي تنتظر جماعتك؟ فلكة تكريت، شو تسوي تنتظر جماعتك؟ والجماعة جاي من الرش. وين اجازتك؟ هاي سيدي. اجازة السوق؟ مو احنا قبل فترة سويناكم، يلا قلنا يعني شكوى خاصة لفكرة فلكة تكريت هنا. نعم سيدي. شكوى خاصة لفلكة تكريت. نعم. الناس تقول سواق التاكسي الأجرة، سيارات الشارجرات، الأوبامات، السيارات الأمريكية أغلبهن ياخذون نفرات، هم سياراتهم خصوصي. والأخ سيارته تاكسي. سيدي، انا عندي كروه تو نجي. وين؟ وهذه خط كركوك. خطك كركوك، شو تسوي هنا واقف؟ سيد الود قال انتظروني منتسبين من الفرقة. دقيقة، خلينا نشوف هذا الرجل إيه؟ نعم سيدي. ليش؟ اساسا تاكسي سيدي، تاكسي. تاكسي؟ مو خصوصي. هاي سيارتك؟ اي سيدي. تمام، وليش لون هالشكل؟ سيدي، هو من اخذت هذا اللون. خطك وين؟ ناصري سيدي، وجماعة جايين نفس الشيء. الرشاد، نعم. هسه خطك كركوك، انت كركوك بغداد؟ سيارة؟ اي. لا، سيارة من البصرة. وش أصل. عندك هنا واقف؟ منتسبين مو اكو سيدي. جراج بغداد؟ ليش ما تروح توقف جراج بغداد؟ سيدي، احنا جماعتنا منتسبين عندنا يعني من هسه انت الرشاد. جاي تاخذ نفرات. نعم سيدي. تمام؟ نعم سيدي. نفرات مال غير ناس تاخذهم. نعم سيدي. هذا معناته انت مخالف للقانون. نعم، بس احنا حتى لو عندنا- سيارتك اجره. نعم. زين، سيارتك اجره، انا ما شايف سيارة اجره برتقالي، شنو هاي؟ هو هذا اللون سيدي، برتقالي مصفر. شلون يصير؟ والله ما اعرف سيدي هذا. هذا برتقالي مصفر؟ نعم. هذا هاي صايرة صابغه مشمشي انت. مو انا يا صابغ. برتقالي مصفر، يا دنيا هاي مشمشي. انا يا مو انا صابغ سيدي. انت هسه تحاسب على انه ما عندك خط وجاي تاخذ نفرات خارج الجراج. مأثر على اهل التاكسيات اللي الشكوات جاي يشتكون، ونحاسبك على لون سيارتك. هاي مو لون سيارة اجره حبيبي، ماكو شيء. انا سيد من سنة هاي اجر السيارة. هاي برتقالي على مشمشي، شنو هذا تاج اللون؟ راس، العفو. تمام؟ نعم سيدي. يلا، خطك وين؟ انا خط كركوك بغداد. تمام. نعم ايش سيدي. عندك واقف هنا؟ سيدي، عندي كروه والله. ليش ما تروح حالك حال الناس توقف بالجراج؟ سيدي، عندي كروه، تو جيت انا من هناك. ليش ما توقف على بالجراج؟ المخابرات وجيت. بس اسالك سؤال، اي نعم جاوبني. سيدي. هذا جراج؟ سيدي، لا مو جراج، وهسه الجراج هسه بالليل يعزل. جاوبني جاوبني. لا مو هذا جراج. جراج؟ لا مو جراج ليش سيدي. واقف؟ مو هسه احنا مسدود الجراج ايش وقت سيدي. ليش مظلل الجام؟ هاي مكسورة سيدي، بس هاي مو مظلله، هاي مكسورة، شوفها سيدي، كلها ما مظلله، بس هاي مكسورة، اذا شيلت تفلش، ما هو عليها سيدي، بس اشيلت تفلش. واكثر يعني حتى المبسطات تزيدون بيها. لا لا. والله تفلش سيدي. مظللها، ما ادري، المفروض والله تفلش سيدي. هسه انت عين وفق السياقات ايه. انت تمام تاكسي، بس خارج الجراج. ايه سيدي. وهذا مو جراج، انت ايه نعم. واقف هنا. نعم. والشكوى اللي تجينا من قبل المواطنين. هو احنا التاكسيات نشتكي، صحيح. السيارات اللي توقف هنا ياثرون على رزقهم، وثانيا انت خطك كركوك، ليش ما توقف بالجراج؟ خالد، خل اخدمك. ايه. بدون احنا هيك وقت سيدي الجراج، احنا كركوك ما يظل احد بيه. ايه. هسه نروح هناك الجراج ما يظل احد بيه، وهذا مالتي مال الجراج. ما يظل احد هيك وقت بالجراج، وانا بغداد خابروني الولد علي شباب، قلت لهم جايكم، قالوا انتظرنا بفلكه، قلت لهم عم ما راح اجيكم، جاي يوم ولاقيني هنا، انتم تجون اكثر الاحيان هنا، ما لاقيني. ما يصير توقف هنا. هاي هذا خادم مو وانا جراج. مقصر ما مو راح جراج. أقف. اي مقصر لازم مقصر تتحاسب. تدلل سيدي، بس اخذ. يلا. السلام عليكم. ليش تروح؟ اعطيني اجازه سنوية بسرعة. اجازه سنوية كلي ورقة اويش؟ او او تعال تعال اضربك، تعال تعال. تعال اضبك. يلا اجازه وثانويه بسرعه. بسرعه اجازه وثانويه يلا. اجازه وثانويه. يلا بسرعه. ليش واقف هنا؟ والله واقف جاي انتظر بريد. جاي زين من ليش بغداد. شفت الدوريه وصعدت السياره؟ لان إحنا طلعنا ادري قدام. قبل يحجزون هنا. اكو بريد هنا ينتظر، ايش عندك؟ والله جاي انتظر بريد يعني يجي. تشتغل تاكسي أنت؟ لا والله ما اشتغل تاكسي، جايني ليش؟ امانه. هاي اجازتك، انطيني الثانويه، حضرني الثانويه بسرعه. يلا. يلا بسرعه بسرعه. اعطيني اجازه ثانويه. وكالة عندك؟ اعطيني اياها. ليش واقف هنا؟ طالع عندي بريد. كلها طالعه بريد ما شاء الله. لا مو بريد. ادري انت ايش تشتغل؟ ما اشتغل بالمعارض، هذا بريد مالي. ها؟ هذا بريد اريد ادزه لبغداد، بس اريد سياره طالعه انطيها يلا اروح البيت. وين اهلك انت؟ كركوك. وين تقعد؟ حي العسكري. ايش عندك هنا واقف؟ بريد هذا اريد ادزه. خلني لا تقول لي بريد. شارجر اوباما هاي منطقه بس باوع لي، يشتغلون بس باوع لي باوع لي. رابط طبي اريد ادزه وبعد الاشعاعات، بس ماكو نفرات. انت هنا وقفتك تشتغل تاكسي. رقم سيارتك من ضمن الارقام اللي موجوده عندنا تشتغل تاكسي. اذا موجود احجز السياره. انا اقول لك من ضمن، انا رقم سيارتك من ضمن. احجزه. يلا. اذا موجود يمك. نعم موجوده يمي. اعطيني اجازه ثانويه. اقول لك والله عسكري، الله شاهد عسكري. اعطيني الاجازه الثانويه. ترى انا عسكري مصاب. تعطيني الاجازه الثانويه ولا لا؟ اعطيك انا مو يلا ما اعطيني، اعطيك، بس يلا. ادري تصور اعلامي يا مال اعلامي يا استاذ. يلا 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 اجازه ثانويه. ما يخالف يا عيني والله العظيم. تعال هسه خلي واحد يعرفني هنا. اذا عرفوني عمي انا اعطيك تعطيني اجازه ثانويه ولا لا؟ انا اعطيك اياه، بس يلا. اذا واحد عرفني انا اشتغل على الخط انا اعطيك اياه اعطيني كامل. الاجازه الثانويه. وش تريد انا ايش عندك واقف هنا انت هسه؟ سيدي والله ما عندي شيء. لا ايش عندك فاتح صندوق؟ والله العظيم ما عندي شيء، جاي اخذ تايجر اريد واروح. تايجر تفتح صندوق؟ استاذي يعني شنو انا؟ هسه كنت فاتح صندوق. ما يخالف عندي هذا في تمام عاطل، تعال شوفك. هسه لا لا. بس خلي اشوفك سيدي. سيدي لما تقول اخذ تايجر تقول لي تايجر اخذ، اللي ياخذ تايجر يفتح صندوق. على راسي احنا خمية يلا. ويا نفس اللعبه. يلا بنفس اللعبه. رماش عالي. شنو هاي خاطر الله. نزل نزل الجام. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك انت منين جاي؟ من بغداد. من بتشتغل خط؟ لا والله تشتغل خط؟ هني وياي. زين شنو مخلي زينون؟ والله اشتريتها جديد السيارة. انت شفت الزينون ايش قد خدمتك إضاءة ما- فتحة. اعطيني اجازه وثانويه. يعني هذا الناس جاي تتشكى من عنده. أنا طريق بخدمتك. خارجي. هسه انت وين رايح؟ ها؟ أنت وين رايح رايح؟ للمحافظة. زين انت بطريق خارجي، هذا اذا واحد يجي مقابلك والدنيا ظلمه، طريق خارجي ماكو اناره. والله ما أطلع بالليل. بس اسالك سؤال. خدمتك. انت هسه طالع طريق خارجي، واحد رمش لك او ضوء عالي زينون، تشوف؟ لا والله بس هي أكثريتها سيدي الشادين. ما يصير يا عمي، ما يصير اخويا. خدمتك سيارتك أنا. قدام، اطبق سيارتك قدام. يلا اطبق قدام. رماش. رماش. السلام عليكم. نجسة. Mecaz hayatım. يعني Mehver şimalda buradakiler devam eder. Tamam yeni gelmiş ama Tamam. mesela. يعني انت مشتري سياره، اسالك سؤال. İyi. انت تمشي طريق خارجي، İyi نعم. وواحد شو تقول tamam. عالي مشغل عالي مقابلك وزينون، Tamam. تشوف قدامك 5 مترات لا والله. وانت الخط خارجي وتمشي اقل شيء فد 100، Tamam والله. ياثر عليك لو لا؟ يأثر. زين هسه انت تاثر على العالم لو لا؟ إي والله يأثر. تمام؟ Tamam. غلط لو مو غلط؟ غلط. اذا الغلط شو لازم تقول تتحاسب تمام؟ عليه. المفروض قبل لا توصل يمي تفتحها، تمام؟ Tamam والله. يعني انت ما تدري والله لا انا من الدوام طالع هم ما هنا طاب. يصير عمي، ما يصير. كيف؟ الاجازه والثانويه. شو تقول تمام؟ يلا اطبق سيارتك قدام، اطبق سيارتك، اسحب اجازه الثانويه من عندك. عالي عالي. بلادي ما؟ الله يساعدك خالص. ساعدك، هذا مو بلادي. مو بلادي هاي حبيبي. قبل شهر اشتريتها والله. ما اعرف يعني اذا بلادي او مو بلادي. لا مو بلادي، ليش مخلي له زينون؟ يعني انت ما والله تعرف؟ اشيله. هسه يلا يلا تشيله. اشيله والله.